السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير. واجي تشاركوا معنا شي قهوة الاعشاب. ها هي غادي نحسبوا لكم المقادير ديالها. هادي 250 غرام ديال القهوة حبوب، هانتوما كتشوفوا 250 غرام. هادي معلقه ديال النافع، هادو عويدات ديال الخجلان وعويدات ديال القرنفل، ها هما كيبان لكم العبار ماشي بزاف. هادي قعقله، هادي بسيبيسه. هنا حيت هادو مطحونين غنهز منهم رويس معلقه قرفه وسكينجبير، وغادي تشوفوا معايا دابا. غادي نقولوا بسم الله، غادي نطحنوهم. غادي نديروا هاد العويدات حيت هما كيشدوا الطحين شوية، وهو مع القرنفل، وهادو حتى هما كيشدوا شوية الطحين كنسيبوهم. النافع، القهوة كنكبوها. انا عندي هاد ال hachoir كيهز ليا رابعه، واخا انا راه كثرت شوية ولكن على حسب زدت عليها شوية. هذه راه مطحونه غير باش تنسجم مع الخليط كامل. مثلا معلقه، نص معلقه، على حسب اللي بغى ينسم القهوة مزيان. راه القرفه زوينة كتصايب القهوة. سكينجبير كنديرو غير هاد شوية بالنسبة لهاد 250 غرام، حيت كاينين القوام اخرين عاطينا واحد اللذة في ديك القهوة غتكون مزيانه كما كتشوفوا. دابا ما يمكنش ليا نصدعكم بهاد ال hachoir، تيغوت بزاف. غادي تسناو حتى ندور عليه وغادي نتفاهموا تاني. دابا حتى نطحنو وغادي نرجع معكم باش ندوزو في الصفايه، وديك الساعة نوريكم القهوة كي جات. وهي كتجي زوينة هذه ديال الاعشاب، ملي بغى يديرها بنادم في العشية ولا في الصباح راها زوينة، كتحل العينين، فيها قوام زوينين كما كتشوفوا. ها هي طحناتها، رداتها غبرة بحال نسكافيه، ها شتي ولات زوينة. دابا غندوزوها من هاد الصفايه باش نعرفوا نشوفوا الا شايطين فيها شي حبوبات ولا شي حاجة نحيدوهم ياك كما كتشوفوا. دابا حنا خلي بالكم تسمعوا داك ال hachoir في الصباح. دوك المواد اللي درت فيها فوق فيها بحال شي دسام، بحال اللي مزيتين، النافع وديك البسيبيسه وحبه الاخرى ديك قعقله وداكشي، كيعطي واحد الدهنيات هما اللي عاطينا هكا. راه هي راه مطحونه، مطحونه مزيان، خصها دوز من الغربال بزز. شفتو دابا هي هادي، هي هادي القهوة، هي هادي، هي هادي. ما غادي نكمل عليها بالتغربيل ديالها كما كتشوفوا. شوفوا غير الغلاقه ديال الهاشوار شحال شادها، حيت طحناتها طلعت الغباريه لفوقها. كما شفتوا دابا القهوة ديالنا ها هي وجدناها، ها هي طحنات، ها هي كما كتشوفوا تبارك الله. واجي نقول لكم ريحتها كي دايرة، خصكم ما شهيتها لكم اودي، زوينة الصراحة. ها هي دابا هادي غادي نشربوها ان شاء الله، الله يعطيكم نتوما الصحة. كما كتشوفوا راها ريحتها فين وصلت، باقي كاع ما طيبناها. وضروري هاد القرعة هادي واخا هي راه عندها الغلقه ديالها مزيانه، مع ذلك ديروا لها واحد البلاستيكه سولوفان ولا بلاستيكه باش تسد ليها فمها باش تبقى. شاده الريحة مزيانه كيف ما هكا. تقدروا ديروا شي بلاستيكه مقاده مزيانه بحال هكا، ياك؟ هذه نيت كانت فيها القهوة وكتبقى الريحه. جبد القهوة ديالك وسد عليها بحال هكا، كتبقى ريحتها مزيانه. وشكرا، نتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير.